700 ودي 700 درهم. 700 درهم الاخوان. 700 درهم. 700 درهم اللي بغاها، 700 درهم اللي بغاها يجي عند السكيليبي. عاودي محمد. يعني راه داك الثمن اغلبية ديال الاوقات كيكون فيه نص الثمن ولا 70% على الاقل. يا اخوان هاي والله الا تشرات 40 دولار، هاي 39 و 99، 40 دولار، قل من 400 درهم. Double. دابا هما كاينين جوج ديال الطرق. دابا اي واحد كاين هنا في ميريكان كاين جوج ديال الطرق. ويجبد سكيليبي 100 درهم دارها له في كلينيكس ويعطيها له بحال هكا وتيصورها صاحبي. انت داك الشيء ما بقاش، داك الشيء ما بقاش. هذا بغى يجيب شي concept جديد. السلام عليكم الاخوان. اش بياسه هادشي؟ ناضيه، اش هادشي يا مهندس؟ بياسه أنا اللي بغيت ناضيه. نقول واش هادشي. اللهم بارك. لا. ولكن عقتي بيا. عقت بيك. اختي بيا جبت ال pièce. بياسه مليحه. جبت ال pièce شوف الحية. الاخوان البياسه كي دايرة، اللهم بارك. برديله اديداس مليحه، couleur كي دايرة، شوف. باش وباش تجي مع الجين، تجي اي مع حاجه، اي حاجه، مع شورت في الزرق، في الكحل، في البيض. صيفية. كلشي تجي معاه. ناضيه. شحال تخليها للدراري؟ خليها زعما ولاد العشرة. البلاد، ولاد البلاد. 10. انت زعما. امريكان تجي السلعة وكذا. اش غنقول لك، هي راه normalement. شحال تدير بعدا؟ شحال تدير هي في الثمن ديالها النيت؟ انا نشوفها، انت دابا شوفها هي دابا هنا في سميتو ال site ديال اديداس. 100 دولار. 100 دولار. 1000 درهم. 1000 درهم. شحال تخليها لل 20؟ 750. 750. 750، الله يربح. ربي تعاون معاهم شويه، نقص لهم شي حاجه، الله يسهل. 700 دولار. 700 دولار. 700 ودي 700 درهم. 700 درهم الاخوان. 700 درهم. 700 درهم اللي بغاها، 700 درهم اللي بغاها يجي عند السكيليبي. عاودي محمد. حتى سكيلي باش نقدروا عليه حنايا ولا هذاك راه godfather هذاك ديال هذا ال business. سكيليبي اول واحد. Godfather ديال هذا ال business. اول واحد يدير مشروع ديال الخوذه في البلاد من ميريكان. من ميريكان. هو الحقيقة المرة الاخوان، هاد الثمن ديال هاد السبرديله 39 دولار اللي هي ما كاملاش 400 درهم، ما كاملاش، قل من 400 درهم. المهم 300 وشي حاجه، 350، 360، المهم. دابا الا بعتي واش لخوتك شاف 700 درهم. Double. Double، تضرب معاهم double. درتي معاهم plaisir. وتجي توريها له في website online، تقول له ها هي راه دايرة 1000 درهم وهذه تشرات الاخوان، هاي والله الا تشرات ب 40 دولار، هاي 39 و 99، 40 دولار، قل من 400 درهم. Double. مغربية باش تشرات، هاي سبرديله مليحة ناضيه. هذا هو ال plaisir. السكيليبي صعيب. هذا هو ال plaisir. السكيليبي صعيب. باش قلت لك godfather. السكيليبي صعيب. ياك ما هو علاش غادي السكيليبي صعيب. ها. تبيع العجل. اكبر بياع العجل. اكبر بياع العجل في البلاد. في المملكة المغربيه. عرفتي 2025 و 2026 سكيليبي عرفتي تبيع العجل. ولكن اخويا داك خونا صعيبة. راه ما يمكنش اصاحبي. Donc اليوم غادي نجبدو الفار وغادي نجبدو الرادار على سكيليبي وربعتو ونشوفوا اش يديروا. ماشي هو خويا نجبدو على السكيليبي. على بركة الله. المهم من بعد عرفنا الموضوع ديال الحلقة اليوم هو صاحبنا السكيليبي، ياك؟ غادي نهضروا عليه. بغينا نعرفوا اخي محمد كي تيدير الطريقة ديالو. الطريقة ديالو. الطريقة ديالو كيفاش زعما هو تيدير ال pièce من هنا الميريكان، تيديه للمغرب وتيبيعو بداك الثمن لولاد البلاد. دابا هما كاينين جوج ديال الطرق. دابا اي واحد كاين هنا في ميريكان كاينين جوج ديال الطرق. كاين الطريقة الاولى اللي هي صعيبة بزاف، فهمتيني؟ هي كتشري conteneur من نيويورك، كتديه من نيويورك لكازا، تيديك واحد جوج سيمانات كيوصل، ياك؟ Conteneur كيدير 3000 درهم، دير 3000 دولار. 3000 دولار، 3 المليون. 3000 دولار، 3 المليون. اغلبية كيديروا الناس كيقسموها 1500. دابا بحال 1500. انا وياك عندي انا شي matériel باغي نهبطو للبلاد، ندير شي مشروع ولا شي طوموبيل باغي نهبطها. اغلبية داكشي اللي كيديروا normalement، اللي بغى يدير ديك الطريقة تيدي طوموبيل وتيعمرها شي حاجة ثقيلة ب les وازنه. machines وكذا، بيسيات، تليفونات، كذا، فهمتيني؟ ال profit غادي يكون فيه العاقه، فيه الفلوس. ماشي خرده. الا مشيتي درتي conteneur. لا لا لا، سكيليبي هو غير sac فيه سبرديلات مستعملين. اول واحد اصاحبي. ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. خرده مولفين منين تجي؟ تجيك من الصبريون، شطارة. طاليان، ميلانو، هذا كوليا كوليا كوليا. دابا حتى داك الشيء ما بقاش، حتى داك الشيء ما بقاش. هذا بغى يجيب شي concept جديد كاع ما عمرنا صاحبي داك شفناه. زكريا الدريجين تيجيب اصاحبي من فرنسا وتيجيب من الصبريه وتيجيب كاس العنقيه باينة فيها جديدة بعدا. باينة. هي صاحبي من ميريكان، sac اصاحبي. sac اصاحبي ديال sac مستعمل اصاحبي. sac ديال الشمال. اه، sac اصاحبي مستعمل، فيه سبرديلات اصاحبي. والتالي يا صاحبي. خورده اصاحبي باينة نيت مستعملة وكذا، تتبيعها الخوص 300 درهم، 400 درهم وكذا. عطاتك ميريكان اصاحبي فرصة انك تعلم ولا تقرا ولا دير شي حاجة ولا شنو درتي في حياتك. هبطتي من المغرب وجبت شي sac ديال الخورده باش تفلى عليه على ولاد الناس. المهم الطريقة هذه ديال كي تيوصلهم، يقدر ب conteneur، يقدر بشي طريقه اخرى باش كاينة يوصل طريقة السلعة أخرى اللي عاوتاني. يدي من هنايا باش الطريقة يوصلها. الوحيده، ما تقدرش تسوق من هنا الميريكان، ما يمكنش. من لا، ما كاينش، كاين بحال l'Atlantide كبير، يعني طياره. ودابا حتى الطيارات كاع الاخرين، اغلبية الا كنتي في ميريكان خاصك دير l'escale في فرنسا ولا في اسبانيا، المهم في l'Europe، ياك؟ ضروري في اوروبا. وهذوك الطيارات اللي كيمشيو l'Europe ما كيعطوكش بزاف ديال الوزن، فهمتيني؟ كيعطوك باليزه وحده. surtout ديال ال airlines اللي تيكونوا كيكونوا مزيانين وما كتفهمش التماره. فرونس هذاك تيكونوا. ولكن كاين واحد الجوج، وحده فيها واحد العذاب اليم، قال لها هذاك عاوتاني نعاودو العذاب اجي، وانك تمشي حتى تركيا، ياك؟ وترجع من تركيا وجاي تما، المهم واحد اليومين ديال الطريق. واش يديروا معاك زعما هذا؟ هادوك تيعطوك جوج باليزات فيهم 32 32 كيلو ديال ال bagage. هادو فابور مع هادوك فابور. ال ticket ديالك تيعطيك جوج ديال ولا بغيتي تزيد باليزه اخرى كتخلص. 32 كيلو هي 64 كيلو. 64 كيلو، 64 كيلو راه داكشي اللي ثقيله. دا مع سكيلي. راه ثقيله. ايوا داكشي دا معاه. شوف السبرديله شحال فيها جوج شي 10 غرام، 5، 50. المهم شوف، كتخلص 75، كتقدر تزيد باليزه اخرى، ولا كيكون معاك شي واحد هابط ولا شي حاجه، كتقول له تبكي عليه، تبكي هبط لي سميتو تي. بحال دابا انا وياك كنشدو Turkish Line، غادي يعطيوني جوج باليزات، جوج باليزات الواحد. انت شحال قدك ما زدتي؟ ولا بغيت نزيد شي واحدة اخرى الثالثه؟ لا، واش انا سكيليبي؟ لا غير قلت. راه خير انت. لا غير قلت لك انا بغيت نزيد الثالثه. انت تحجرني، انا نعطيك انا باليزات. 75. اي. 75 دولار اللي تيعطيوك الا بغيتي تزيد الثالثه. زيد الثالثه. وفيها حتى هي تزيد الرابعه. 32. تخلص وقيلا 100 دولار ولا 75. وكاين عاوتاني ديال Royal Air Maroc، حتى هي كتعطيك جوج باليزات، ها يعني Royal Air Maroc. الثالثة الا بغيتي تزيدها 75. حتى هي la même. هي زيد 64، زيد عليها 32 اخرى عاوتاني، ها انت في 90 كيلو ما بقات. شوف القضية conteneur حيد، راه ما كايناش. عرفتي نقولك علاش؟ واش خونا هبط انت خو الناس كنت لا لا، ما les machines يمكنش. والتليفون. لا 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 لا، هذيك conteneur غير حيده. واش سكيلي بي اصاحبي تيتقاتل مع الخوت اصاحبي على هذيك 400 درهم، هذه 100 درهم، تيدي 100 درهم في pièce 50 وانا نقول لك درهم. انا علاش، انا نقول لك انا كاع علاش. علاش؟ وليتي يهبط ال conteneur، تيهبط الطوموبيل. واش سكيلي بي اصاحبي هبط المغرب اصاحبي كدوز اصاحبي. كراداسيا دوستر. واش اصاحبي تضحك علينا حنا؟ صورها له صاحبي الشروق. ويا صاحبي شوية، واش داك الفيديو صاحبي نقول ليه عرفتي باش شافوا كاكا. واخا حنا عرفنا دابا الطريقة باش غادي يوصلوهم. انا بعدا واحد الفكره، بعدا واحد القضية بعدا، والله فاش مشيت نبغي نهبط المغرب غير حوايجي، انا حوايجي بوحدي ما كافينيش اصاحبي جوج باليزات، والسكيني بي داي معاه صاحبي، عرفتي؟ يا صاحبي. ما يمكنش اصاحبي، دي معاه ثلاثة ودي معاه الحوايج هادي يبيع ودي. واش عندك شي slip؟ واش عندك باش تبدل ال slip هذا ولا ما عندكش اصاحبي؟ ما يمكنش هادشي اصاحبي. ولكن ما تنساش غادي دي جوج باليزات 32 32، وخلص على الثالثة واحد 75 دولار، هي 32 اخرى، ياك؟ ثلاثة الباليزات كبار، وزيد عليها الباليزه الصغيرة اللي تيدي عاوتاني مع تدخل مع الطيارة و sac à dos. صافي، ديك فاش كيعمر السليبات ديالو. سكيليبي دار مشروع اصاحبي. هي هذيك. المهم OK، هاد الطريقة. ولا كيهبط للمغرب عاوتاني وتيبيع، حتى كيبيع وتيمشي هو القراية عاوتاني وتيشري عاوتاني، معاود عاوتاني ديال الشينوا ولا شي تخربيقه. المهم. الله يعلم، الله يعلم. المهم خويا. غير على هنايا خويا ديالنا ما عمرنا ديال شفناه حنا هادشي. العلم ديالنا في امريكا حنا اللي تنعرفوا ولا اللي تنقولوا حنايا دابا. ما يمكنش. المهم حنا عرفنا الطريقة باش يوصل السلعة من هنا. كي تيدير يشري ديك السبرديلات هنا في امريكا؟ انا في امريكا شوف، عندك ثلاثة ديال الطرق باش انك تشري بواحد الثمن اللي هو مناسب. حنا راه وريناهم دابا السبرديله اللي قلنا حنا كدير ب 1000 درهم، 100 دولار، مشريه ب 40 دولار. هذه هي الطريقة بحال دابا هذه. باش نقول لهم بعدا واحد المعلومه، هي ان السبرديله ما تشراتش من اديداس، من ال store ديال اديداس. شرات من اديداس، شرات من store اخر. راه الناس ديال الميريكان عارفين. Dress for less كما تيقولوا بهاد l'accent. هادي هي Ross، كاين واحد سميتو Ross، كاين واحد سميتو Burlington، كاين واحد سميتو Marshalls، وكاين TJ Maxx. هاد اربعة ديال les stores هادو تيشريو من عند ستورات كبار اللي هما Nike، Adidas، Under Armour كذا، وتيعاودوا هما البيع. المهم فاش يكون مثلا واحد ال season دابا تتخرج شي سلعه جديدة ديال Nike، ديال store ديال Nike ولا ديال اديداس ولا شي حاجه، season جديده، تيخرجوا pièce جديد. new تيحطوه 2025 مثلا. تدوز هاد الوقيته، هاد ال saison هذا ديال الصيف، تجي الوقيته ديال الشتاء ولا الوقيته ديال الربيع ولا المهم اللي جا، تجي عاوتاني سلعه اخرى. هذيك السلعة القديمة اش يديروا لها؟ السطورات الكبار بحال ديال نايكي واديداس. تيقدفوها. تيقدفوهم. هاد السطورات اللي قال لكم محمد هما عاوتاني تيعاودوا فيهم البيع وبثمن رخاص من ذاك الثمن ديالهم الاول، فهمتي؟ كاينه الطريقة هذه وكاينه عاوتاني طريقه انت اللي بغيتي تمشي للسطورات كبار كنايكي مثال، اديداس، اندر ارمر، المهم هاد السطورات هادو، وكتمشي في الوقيته اللي كيكونوا دايرين فيها solde. وال solde اللي كيكون هنا في امريكا راه ماشي في ديال l'Europe ولا ديال، لقاش راه كاينين حتى هما في المغرب، كاين اديداس في المغرب كاين، فهمتي؟ ولكن ما كيديروش بحال هاد les soldes اللي كيديروا هنايا. هنايا راه تيديروا des soldes شي مرات خياليين، هو انك تقدر تمشي لنايكي براسها، سبرديله كدير $100 ولا 120، تقدر تاخذها انت ب $40، ب $50. فهمتي؟ 50% فيها ولا okay، علاقاش كاين عندهم كريسماس، كاين عندهم Thanksgiving، كاين عندهم Black Friday، كاين عندهم Cyber Monday، كاين عندهم Father's Day، Mother's Day، اي day، اي حاجة كيكونوا هما دايرين discount ديما. يعني راه داك الثمن اغلبية ديال الاوقات كيكون فيه نص الثمن ولا 70% على الاقل. يعني راه هذه الطريقة الجوجه. وكاين عاوتاني الطريقة الثالثه. الطريقة الثالثة شنو هي؟ هي marketplace. راه الناس في المغرب عارفين marketplace، فيسبوك، تدخل marketplace، كتدخل عند بنادم. مثلا في المغرب بنادم راه مسكين، راه ما بحالوش ولا شي بحال حاجه. داك المثال ديال ديك الساعة اللي بغى يبيع هو اللي ساعة $60 ما فيهاش chargeur، تضحك على الوقت نتايا. هذيك راه نوريها لك انا الا كانت شي حاجة بحال داك المثال. ها هي بلاتي، شوف. بحال دابا هاد المثال. الفيديو هذا. اه، بحال دابا هذا المثال دابا هنا، دابا هاد خونا دابا هذا الا ميساجيتيه نتايا، هذا دابا اللي داير له 75 غتميساجيه، هذا راه تقول له نعطيك 50 $40 ولا تيعطيها لك، اقسم بالله تيعطيك ويعطيك ب chargeur ديالك. هو ويعطيك بلاتي. كلشي. نشوفو سكريبي هو شحال باش بغى يبيع هذيك الساعة اللي قالك بغى يبيعها بلا chargeur. من زوينة المكانه، هي شحال كدير جديدة باش نعرفوا؟ شي 140. هو شوف. 140. هادشي راه surtout الناس ديال هنايا راه عارفينه. المهم هذا هما الثلاثة ديال الطرق. الثلاثة ديال الطرق راه هما هادو. يعني راه بنادم راه مدبر على بياسه بثمن مناسب، هبطها للمغرب تيبيعها بثمن مناسب. بغى يدير الخير، بغى يدير الخير. اه، بغا يدير الخير. بغا يدير الخير. فضيحة هادي. الفيديوهات ديالنا سيدي، الفيديو الاول هو هذا. دابا هادو داكشي اللي قلنا لكم كامل غنعطيوكم حنا براهين على هذا الهضرة بلي ماشي غير تنبلابليو، فهمتي؟ ماشي غير بلا بلا. الفيديوهات اللي غادي تشوفوا معنا دابا فيديوهات اللي فيهم الثمن ديال السبرديلات وديال شي حوايج، الثمن ديالهم حاليا، علما ان هاد الوقيته هادي راه الصيف، راه الاوج ديال الصيف، راه دابا راه السطورات كاملين تيكون الثمن شوية طالع مقارنة مع الصيف. وهاد القضية راه نسينا ما قلناهاش بلي حتى في الوقيته الشتا دابا الا مشيتي هنا في ميريكان تشري حوايج ديال الصيف، هذه طريقه اخرى عاوتاني. راه الثمن راه كيكون طايح بزاف مقارنة مع الصيف. دابا 90 درجه تضرب قبيه ديال دابا الا مشيتي تلقى القبيات والجواكت وكلشي رخيص، طايحين في الثمن بزاف. وديك القضية سيرفيطه سيرفيطه، تبقى لي سيرفيطه واحد سيرفيطه جوردن. راه داكشي. سيرفيطه جوردن، شكون اللي تيلبس سيرفيطه جوردن اصاحبي؟ راه ما بقاش كيلبس داكشي يا صاحبي، راه ما يمكنش. okay، نمشيو لاول فيديو هو هذا. الاخوان شوفوا معنا هذه دابا سبرديله دايرة $29، $29 دايره. وشو سبرديله تبارك الله. اللهم ويقول اش غيقول لك؟ اللهم بارك. و20 دولار و20 دولار off، 120%، 20% نقصوها محيدة من من الثمن الثمن. ديال السبرديله. داير $24. دايرة $24. محيد منها $20، 20%. 20%. وشو انت شحال جاتك؟ والفيديو الجاو جاو، شوف سبرديله. ها انت هذه ديال الجيم هذه. ديال الجيم ولا الناس اللي خديروا. نايكا واعر. فهمتيني؟ شحال دايره؟ $34. حيد منها 20%. حيد منها 20% عاوتاني ديالها وديها. شحال باش يقد سكيليبي هذه؟ السكيليبي هذيك غادي يقول 750. 500. 750 هو احسن. السكيليبي عزيزاتي دير 500 سهل سيدي، ماشي مشكل. دير الخير. الفيديو الثالث هذه نايكي عاوتاني ديال الجرا ديال sport، تقدر تلبسها تقدر كذا. شحال دايره؟ $49. $49. حيد منها 20. حيد منها حتى هي 20%. هادو كاملين دابا تشوفوا هاد السبرديلات كاملين اللي كاينين في هاد الحيط هذا كامل تيديروا الاثمنه ديالهم نصف الكارطونه تشوفها. شتي دابا هادو اغلبية ديالهم اللي قلتي دابا انت في هاد الحيط، اغلبية اغلى وحده فيهم دايرة $69. $69 حيد منها 20%. وهاد السبرديله هادي اش كيدير؟ كحلة ناضيه، 20% off، نقص منها عاوتاني 20%. يلا سكيليبي غادي يبيعها لك، يقول لك هادي راه دايرة كذا، جبتها 850. دايرة $130. 850. يقول لك $130 في ال site راه دايرة 1000. زيد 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 زيد. انت سيرفيطه سيرفيطه سيرفيطه. هذه دايرة سيدي $35، $35، سيرفيطه نقية جديدة نايكي، ونقص منها حتى هي 20%. هادشي دابا هاد les offres هادو اللي تنوريكم دابا حاليا في هاد الوقيته هادي. راه ما offre ما والو هذا. راه ما offre ما حتى لعبه. راه والو. تنقول لكم ديال الصح. راه هادشي غالي هادشي. نمشيو عاوتاني store اخر. هانت. لا رجع كاين هادي فيديو سبرديلة. آخر قبل. هادي سبرديله غير سير. سير Ultra Balance اخويا هنايا. دايرة 40 دولار. تنقلب عليها شحال دايرة. تنقلب عليها شحال دايرة هاد السبرديله. وانت شوف ها هي وحده اخرى. نايك بحال هذيك الاخرى ديال بحال هذيك الاخرى قبيلة، الاخرى قبيلة غالية عليها. هذه راه دايرة 40. ولكن راه البيض زعما حيت الا كان couleur شوية مختلف غادي تقول لك البيض مزيانه. فهمت. ها هي شو هذه كي دايرة عاوتاني. هذه ولتي هذه اللي تيبيعوا لهم 850. قال له 700 750 ولكن واحد اخرى قال لهم 850. 850. المهم حنا عارفين باللي اي سبرديله الا كانت سكيبي بغى يبيعها وناقصه في الثمن كاينين جوج حوايج. الا هي جاية من امريكان، الا ديك السبرديله جاية من امريكان راه ماشي d'origine ياك، ولا سكيليبي باغي يدير الخير مسكين وباغي يبقى يحدك. ما يمكنش ما يمكنش. حتى نوريك الثمن كي دايرة وانت تجي تبيعها بواحد الثمن ناقص يبان لك انت راه ناقص، راه شي حاجة ماشي هي هذيك تما. شي حاجة ماشي هي صافي. الا استنى راه كلشي ماشي هو هذاك اصاحبي، راه كلشي سكيليبي يقدر يكون ولد الناس اصاحبي. ولد الناس، ولد الناس كيضرب بالفاس. شنو عندنا عاوتاني؟ شنو هو اخويا سكيليبي باش ما نجيو التالي فيه شوية المجواع. مجواع؟ الجوع. واش غير مجواع هذاك اصاحبي؟ التالي القضية بعدا شفتها صاحبي واحد القضية. شي حوايج اصاحبي بزاف اصاحبي. جاي في طوموبيل راك مع خوت واحد الفيديو، ها هو الخوت غنوريكم شحال ديال الاورو والله الا احسن من الدولار. شوف شحال ديال الاورو. شوف بحالك هذا دابا هذا الفيديو هذا تيهضر مع صاحبو قالك بغا يدير قالك شاد رزمه ديال الاورويات وتيدير لها ديك ها وتيبين في الفيديو في الكاميرا ديك ها الفيديوهات الرزمه صاحبي ديال الاورويات. علاش تيبين ديك الرزمه؟ شنو هي السبه باش يبين ديك الرزمه؟ قالك بغا يدير مقارنة ما بين الاورو والدولار، قالك الاورو تيبان ناضي وكذا طاطا. شا صاحبي باش ما يشدش ورقة زعما راه خوت شوف راه العاقه موجودة فهمتي. بغيتي دير صاحبي مقارنة ما بين الاورو والدولار، تشد الورقة ديال الاورو تكون ديال 50 ديال 100 ديال 200، دبر راسك دير عليها انت فيديو كاع ورقة دير عليها فيديو ديال 60 دقيقة. شوفوا الورقة ديال الاورو والله الا ناضيه على الورقة ديال الدولار. علاش وعلاش تتبان جديدة وقرطه ونقيه وشوف قلبها ويشوفوها الناس ماشي انت كتسال make it rain. الجوع اصاحبي هذا تيتسمى الجوع اصاحبي، الجوع اصاحبي. المشكل دابا واش ما بقاش في داك الشيء، وفاش كيصور عباد الله صاحبي تيعطيهم فلوس ولا تيعطيهم. وراه اي واحد صاحبي هابط من امريكان، اي واحد هابط من امريكان راه مسهل عليك الله واحد شوية وكذا وكتهبط واحد شوية argent de poche. راه كيكون عندك صحابك، كيكون عندك gardien ديال الطوموبيلات كهادي شي مرة مسكينه. واش انت واش اي واحد صاحبي اي مغربي ساكن في امريكان بغى يدير الخير كيصورو. عرفتي صاحبي بحال هادي شوف هاد اللقطة هادي مكتبه سير ديالك الله يسهل عليك صاحبي. ما جا عنده تيدير له داك الهرابيس ديالو، قال له ما داك الشيء عطيني شي صرف ولا عطيني شي حاجة ما عرف داك الشيء. هضر مع داك الشيباني مسكين، داك الشيباني بغى يتعاون حيت مسكين صافي عادي هاكا ولدي ماشي علاش، ويجبد سكيليبي 100 درهم دارها له في كلينيكس ويعطيها له بحال هكا وتيصورها صاحبي بحال هكا. شوف 100 درهم والتليفون ولا عنده يمكن داك النظاظر ديال اللي فيهم كاميرا وكذا وتيصور وتصور. انت دابا انا شاد التليفون تنصور وتنعطيك 100 درهم في الكلينيكس. هاك عمي والله الا غير ضحكت معاك وكذا فهمتي يا عمي الله يطيح عليك راجل مزيان وكذا. حشومه صاحبي حشومه. السيد هذا مسكين، هذا السيد عامل النظافة ما عنده وليدات ما عنده، دير به انت concept وحط وجهه صاحبي للعالمين اصاحبي. ما عرفتي عنده وليدات، ما عرفتي عنده شي بنت ولا شي دري تيقرا مزيان وهو دابا راه عنده 14 عام ولا 13 عام ولا تيقرا مزيان. يشد الباك ديالو يمشي يخدم مثلا استاذ ولا معلم شي قنت ولا وسهل عليه الله دار طويبيله ديالو مجوج. شوف با انت صاحبي تعطيه في 100 درهم اصاحبي. فيديو ديالو فيديو ديال با راه ما انت ماشي خدمة ماشي خدمة كاع والله ما خدمة صاحبي يبقى الى الابد. شكون بحال هكا؟ شوف خصهم شوف ماشي غير هو، شوف ماشي غير هو راه كاين حتى شي وخيتي عاوتاني شي وحده شي بروجه في الصبرين قالك عطاها 200 درهم وشادها تيصورها. لا حول لا حول. عفوكي. والحوايج ديال الجوع الاخرين هي فاش ركب مع داك خونا في الرونج. ركب مع خونا في الرونج بقى تيصور ويقول له كامارو، الا واعر عندك الرونج اخويا بالله غادي نبيع انا الكامارو ديالي، غادي نبيعها كامارو ديالي، عندي انا كامارو في امريكا نبيعها وغادي نشري رونج. ودابا بلا نقول واحد القضية، شنو نقول واحد القضية، شي طوموبيلات هنا في امريكان راه الناس ديال امريكان غيكونوا عارفين هاد القضية هادي. ترى بنادم انا دابا وانت دابا نبغيو غد ليه نمشيو نجيبو كامارو، غادي تمشي غادي تدفع لهم بانك راك خدام وغادي تخلص سميتو اللعيبة ديالك في الشهر، وغادي يعطيوك كامارو، يعطيوك ديرانغو، يعطيوك بورش، يعطيوك شوف اي طوموبيله بغيتيها راه غتاخذها. غادي غير تخلص، خصك تخلص كل شهر، تخلص l'assurance ديالها وغتخلص les frais ديالها، وها هي عندك كامارو. صافي بدا تخلص. ولكن اغلبية بنادم ما باغيش يدير داكشي. $600 ولا $500 ولا $800 وداكشي اللي بغيتي كل شهر، وغتشدك واحد 10 سنين كل شهر طير منك واحد 500 $600 ولا داكشي اللي بغيتي انت على حسابك. ولكن بنادم ماشي بغى يدير هكاك، واخا الا بغيتي دير هكاك صافي راه بنادم واش غيعيق بك بنادم يقول لك ولكن واش انت كامارو صاحبي ولا. دابا هو فاش تيدير في الفيديوهات ديالو هكا فاش تيهضر بحال الهضرة بحال تيهضر غير مع الناس المغرب، بحال غير المغاربة اللي تيتفرجوا فيه. ويلي صاحبي الحاجة اللي بغيتي انت اخويا محمد تمشي للجيم تتريني وكذا، شي صاحبي شحال هبط ديال البروتينات، قال لك بروتين وهذا شي شحال هبط صاحبي. وقال لك راه قال لهم بعدا سمع، قال لهم انت سمع، شوف معايا الخوت من امريكا اللي حيت كنت مده طويلة هنايا باش نتريني بهم، قال لهم راه هادشي باغي هكاك غير تريني بهم. راه بلا ما نوريكم الفيديو كامل راه فيه عرفتي شحال ديال البروتينات، راه ما يمكنش اللي بغا يمشي يشوف الفيديو ديالو. عرفتي هذاك whey protein C4 pre-workouts ما يمكنش. وشوفوا كي داير صاحبي، وشوفوا كي داير صاحبي في 2 كيلو صاحبي، ما باينش عليه. ما يمكنش. واش انت صاحبي واش تاكل غير بروتين؟ وكون غير كان شي بروتين صاحبي الله يهديك اصاحبي. وناخذ غير مثال دابا بحال البروتين دابا هذا Gold، هذا Gold protein هذا راه في 2010 يا صاحبي، هو هذا ال C4 هذا هادشي ديال 2010، هادشي ما بقاوش الناس كياكلوا هادشي يا صاحبي. هذا راه صاحبي راه عامر صاحبي شي حوايج فيها صاحبي راه ما يمكنش. راه واش راه ال whey protein راه خصك غير ال whey بوحدو، فاش كتمشي دوك les ingrédients ديالو خصها تبان لك غير ال whey بوحدها. هادشي صاحبي فيه جريدة فيه لا سكر لا اضافات. وهذا في اخبارك صاحبي الشيء هذا فيه soy شنو فيه؟ صوي فيه استروجين. شنو هو؟ الهرمونات ديال الانوثة. الشيء هذا بقيتي كتعرف انت هذا راه واحد شوية راه تولي تقدر تميل واحد الحاجة كاع. اصلا هادشي كامل بروتين صاحبي جايبو كنتي انت قلتي انت باللي ما باغيش تبيعو وكذا، باغي تريني به وتستخدمو، ما ترينيتيش قلتي شجع الدراري الشباب، مشيتي الدراري طيب ضربتي واحد صاحبي فرقوا صاحبي، غير فرقوا بعدا غير ولاد الدربه صاحبي، راه كاينين الصحاب كاينين العشران كاين فرقوا عليهم. انا شوف انا صاحبي انا في المغرب صاحبي كانوا عندي صبايات ديال la salle، كان عندي elastic bands، كانوا عندي شي حوايج ديال la salle، اقسم بالله العظيم هذا ماشي تنقول كذا من على الفيديو، ولكن الدراري لقيتهم تيترينيو، فاش جيت فاش بغيت نمشي بحالي داكشي كله عطيته لهم صافي باش نشجعهم، فهمتي؟ ماشي غنعطيهم نقول نعطيهم سبرديله ولا سروال ولا شي حاجة، لا، ولكن هادشي ديال l'entraînement الخير اللي تيدير سكريبي بوحدو، خليك انت الخير ديالك اللي تدير. ما نقدرش عليه، لا ما تقدرش عليه، صعيب هادشي كاين اخويا صعيب. سكيليبي اصاحبي ما خلى ما باع اصاحبي، باع كاميرات، باع داك power banks، باع صاحبي واحد speaker صاحبي ديال لك JBL صاحبي ما عرفتش يقول واحد الثمن كاع خيالي يا صاحبي. هادشي دوك speaker ساعة صاحبي بلا chargeur باغي يبيع، اي ساعة بلا chargeur صاحبي ما يمكنش اصاحبي. PC وداك PC اصير صاحبي 16 gigs of RAM، 15 صاحبي في gigs of RAM صاحبي، i3 ولا ما عرفتش داكشي كاع. قال له صاحبي 5، وقال له 5000 و 5500 درهم عباد الله، وصاحبي و 120000 ريال شحال عرفت داكشي كاع صاحبي 120000 ريال باغي يبيعوا لبنادم. هو تيدير في والمارت صاحبي $300 ولا ما كاملاش كاع، والله شي داك ال PC ولا في والمارت تيدير $300 ما كاملاش شي مرات. حشومه صاحبي حشومه. دابا غادي ندوزو شوف غادي ندوزو غير ندوزو واحد جوج ولا ثلاثة ديال les commentaires ديال الدراري اللي داروا les commentaires سميتو ديال باش يعرفوا الناس بلي ماشي غير حنا صاحبي، راه ماشي غير حنا. دابا بلا باش ما نكثروا فهمتي بزاف اصاحبي، بلا ما نكثروا. هاد ال commentaire هذا شو هذا دابا هاد خونا هذا سميتو mais عبد الله، المهم عبد الله قال له فلوس l'AdSense وفلوس الاشهارات وفلوس الدولار الامريكي ومازال طامع في ولاد الشعب حاس اللي غالباه ديك 200 درهم في الشهر ديال la salle، وتعامل مع شي واحد عطية ليه في سبيل الله، خليك كبير في عينينا. غادي يخليك غادي يخليك على عينيك حتى ما تبقاش تشوف يا صاحبي. تهضر عقلي شنو صاحبي عطية شي واحد يجي لهنايا غادي رخيص بغا يفك صاحبي راه 400 درهم لهنا. ديك خيتي اللي عطاها نيت 200 درهم، ها واحد خونا قال له هذيك راه واخا بلا وراق ودايره التجارة كتبيع وتشري احسن من سكريبي غير خدام احسن من سكريبي خدام اساس. هو راه ما يمكنش، راه vraiment راه commentaire vrai هذا راه vrai هادشي هذا. وشنو رد عليه؟ شنو رد عليه؟ بنادم ما عارف والو شنو زعما شرا لا كامارو. ولا شرا لها التيلي. يقدر ما تعرف. راه كاع حوايج ديها من عنده. ويلي اصاحبي، واش هو اللي شافك هكاك بغا يشريها؟ ديها خويا صاحبي. وهاد ال commentaire هذا: امريكا امريكا امريكا، فرعتي لنا راسنا في امريكا. هاد الادوات المدرسية اللي عندك كاين احسن منهم في المغرب، سير عطيهم في سبيل الله. هاد الهضرة هادي والله الا vrai. دابا شحال من واحد دابا بهاد الماركات ديال سكيني بي تيتسحابوا المغرب راه مازال في التسعينات ومازال داكشي. راه المغرب راه فيها كلشي اصاحبي، راه دخلات اصاحبي السلعه، راه اي سلعه داخله للمغرب، اي سلعه كيما بغيتي. هادشي ديال التصوير، في الكاميرات، في ال matériel، في كذا، راه تيدخلوا. راه كاين شي وحدين تيدخلوا لنا في ال matériel، البياع والشرايه والمغرب. الا غير داك الثمن ديال 750 درهم، 850 درهم، شرا راسك اصاحبي. شرا اونلاين كاع، اونلاين. توصل شحال شي لوج اصاحبي، شحال شي لوج كاع. تسحبوا اصاحبي هذا امريكان امريكان، فراتي الناس اصاحبي راسهم اصاحبي، طيحتي اصاحبي حتى ال niveau امريكان. حقا. قال كذا ما سامعش شي حاجة سميتها الصدقه. علاش شنو صدقه؟ زيد هذا عاوتاني. صدقه. واحد الدري في امريكان، هذا عبد المال، قال له فكرة زوينة هذه، قال له 20 عام وانا في امريكا ما طاحتش عليا هذه الفكرة ديال ال réclame. قال له غادي نديرها. بزاف اصاحبي. واحد عاوتاني، واحد قال له عاوتاني هادشي كله قديم، راه المغرب ولا في اخر ما كاين. بالنسبة لل Canon M50 كاين فيها la Mark 2 وما قدام حتى هي وديك. DG Pocket ولا DJI Pocket ولا ما خرجت ثلاثه. وصلوها المغاربة بحال ال petit pain. ال petit pain. بالنسبة لل PC راه ما كاين غير ال gamer اللي فيه 5900 carte graphique. وراه vraiment صاحبي، راه دابا دار الناس في المغرب صاحبي. دابا سكرين PC gamer، جيب لهم Acer، جيب لهم Acer صاحبي، 16 gigs of RAM صاحبي، دوق على الوقت. صاحبي تصحابوا دابا صاحبي. ورا الواي وال PC وداكشي اللي تجيب صاحبي، داكشي 2010 الناس. اللي شوف اخي محمد. 2025، 15 عام داز على داكشي. شوف اخي رينزو، شوف هذا المحضر هذا صاحبنا، هذاك الشيء تدير ماشي هو هذاك فيه نتاع الجوع ومجواع وميريكان. هاد الصفة ديال عندك ديال باللي انت دري مغربي عايش في ميريكان، والله الا طيحتي الدل على المغاربة كاملين، طيحتي علينا كاملين. اقسم بالله. قسما بالله العظيم. ما يمكنش. اصاحبي، ما يمكنش. والدراري مساكن اصاحبي تيحلموا. والله الا كاين اللي دافع اصاحبي 10 سنين وهو تيدفع القران، العام اللي يجي تيدفع ويتسنى العام باغي. غير هاد الفرصة اللي عندك انت اصاحبي باش يمشي، وانت اصاحبي شو كي طيح اصاحبي. وليدي غير شوفوا وليدي غادي يقول له وليدي انت تمشي تما تبيع، جي في ال réclame. بحال هذا. ما كانش. ما عندك والديك تمشي تهلا فيهم، ما عندك. سير اصاحبي دور اصاحبي. سير مراكش، سير اصاحبي طنجه، الشمال، سير تبحر، سير تسالى. حاضر اصاحبي. الشروقات والشروقات. اوكي، 500. الشكورات الشكورات والشروقات وسميتو هذاك هو اللي بلاه، اقسم بالله الا هذاك. هذاك ال concept ديالو هو. الماركات كي دايرين. اصاحبي كيقول لك هو شروقات، كيقول لك هذا الفيديو والله ما كنت عوال عليه. ديما ديما هو هذاك ديما تيدير. صافي. داكشي اصاحبي ديال اخوان. تتعيط اجي انت وجيب وديرك اصاحبي، انت بحال شي هابوز اصاحبي. ويا سير جيب داك ال sac، سير جيب داك ال sac من الطوموبيل. بحال داك. وتيجري في بي جيب ال sac ويجي تيجري هاكا الشروقات. شوفوا الخوت، هاد السبرديله وهادي. هادي 750، هادي راه 400. والله الا ثمن، وتيقول لهم والله الا ثمن زوين. هاد اي حاجه تيهضر عليها الشروقات يبيعها تما مع السكيني بي فايت بعدا الشروقات شاريها عنده. فهمتي مشى هادي. والله هادي خوتي الا بغيتها. شوف. بغيتها ولكن عندي بحالها. ريف ريف. لا بغيتها ولكن عندي بحالها. الدراري شحال تخلي الدراري يسال عليك؟ 400 درهم، 400 درهم، خذها لك انت، خذها لك انت. راه خديتها صاحبي هذه صاحبي، عطيتيني هذيك الخوزوق شريتها الخوادريه. اه الخوادريه جوردن. وكذا. والله الا كون لقيت عنده 42 والله تيشريها عنده، ولكن هذه والله الا معشوقه هذه وحق. ويا. والله الا pièce ناضيه. سير سير جيب سكيلي بي ال sac. اجي سكيلي بي، جيب سكيلي بي، في غادي سكيلي بي. المهم انا هذا صاحبي على اللغه. حنا هذا الاخ هذا راه سدينا معاه المحضر. شوف شوف، انا دابا ما تسد المحضر بعدا، واحد القضية شنو واحد القضيه، شوف كان شي بنادم مزيان وكان شي بنادم مزيان. هاد خويا هذا راه دار فيديو على راسو، فهمتيني، والناس كلهم شافوا هذا الفيديو هذا. هو صاحبي مشى كيلعب كره مع دراري ياك، تيتجمعوا الدراري شي هنا في ميريكان، في اي ولاية ولا في اي مدينه، الناس الدراري مغاربة تيتجمعوا تيلعبوا كره مع الدراري، تيتجمعوا. ال terrain كيتكرا بحال في المغرب، فهمتيني. تيقصروا كذا وهادي، تيكونوا الغواتات، كيكونوا شي مديبزات صغيورين وهادي وهادي، ولكن ما عمر شي مرات شي واحد نوض عند شي واحد من ال terrain وقجمو قجمو تل تل حتى بنادم الاخر. خرج عيط للبوليس ودار فيها كذا ودار plainte. الفيديو ديالها. صاحبي دار به plainte. راه هو هذاك باش تفرقع، راه هو هذاك باش هو تفرقع. هذاك بقى تيبكي وكذا تيقولوا له بغا يصيفط صاحبي مغربي بحال هذا، صاحبي بغا يصيفط. دابا هذا اللي بغا يصيفط مغربي، بغيتي انت يهبط يدير الخير في ولاد الناس، يعطيهم بروتين ويبيع وراه الخير ديالو انت راه غير مازال ما فهمتي سكين. الخير هو ديالو راه صعيب، غير مازال ما فهمتي. انا بعدا والله شوف ما شوف هذاك خونا كون هيقشك والله صافي والله العظيم حشومه. وتنتهي الحلقة. المهم راه سكين، المهم راه فار، es un penal، es un penal، penal para River، penal para River. رجعنا مع الفار، قلنا لكم الطريقة ديالو. الى هنا والى اللقاء.